واحنا بنحتفل بالعيد النهارده مش عايزين ننسى اللي بسببهم احنا النهارده بنعيد ومبسوطين ومتجمعين شهداء الوطن اللي ضحوا بروحهم عشاننا وعشان ولادهم وولادنا وعشان ارضهم وارضنا اللي عايشين في امن وامان بسببهم. بنقول لهم مصر عمرها ما نسيتكم، بنقول لهم ولادكم هيفضلوا ولادنا وفي رقبتنا اليوم الدين، وكل سنة وأولادكم وأولادنا وشعب مصر الغالي بخير وصحة وسلامة. عيد سعيد وكل سنة ومصر طيبة.